رانا عاده مع الكابويه، اليقطين، لاكورج. تخيلوا معايا ان كلاس بها، ما غاديش تامنوا باللي بنينه بزاف حتى تجربوها. مي صدقوني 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 بنينه بزاف بزاف بزاف. كلاس على كورج فاصون ستراتشيلا، باسكو غادي نزيدوا لها الشوكولا من بعد، وغادي تشوفوا معايا بلي غادي نوجدوها دون ان طون ريكور، وغادي تجيكم بنينه لدرجه ما تصوروهاش. نبدو على بركه الله. ليدي سي كوا؟ سي نحنا غادي نديرو اون كريم انجليز كيما نديرو دون اون كلاس. كريم انجليز فيها حليب، فيها كريم فريش، فيها فانيلا، فيها سكر. غادي من بعد نزيدو لها جون دو ونردوها اون كريم انجليز. هذيك لا كريم انجليز غادي نزيدو لها لا بيوري دو كورج اللي كنا وجدناها سواء على فابور سواء في الفور. المهم نطيبوها مليح مليح ونكرازيوها اون بيوري ونقطروها من الماء تاعها باسكو فيها ماء بزاف. ومن بعد غادي نخلطو كلش، اون فا ميكسي تو سا افيك لو ميكسور، نحطو في الكونجيلاتور. كي تبرد لنا وتشد روحها مليح اون فا لا ميكسي في الميكسور تاعنا، ونزيدو لها الشوكولا فوندو. هذيك البروده مع السخونه غادي يبدي يجمد فاصون ستراتشيلا وتجي حاله. غادي نبدو بلا كريم انجليز. لا كريم انجليز شي اللي قلنا، نجيب كسرونه، ندير فيها، نوتي بيان، ندير فيها 170 غرام حليب، نزيد لها 150 غرام ولا مليلتر كريم فريش، كريمه طازجه. نزيد لها هنا راه عندي 140 غرام سكر كاسوناد، نزيد لها ملعقه ولا ملعقتين سكر ابيض. وغادي نحط اون بون بارتي منها في لا كريم اللي راها عندي، لا كريم والحليب اللي راهم فوق النار، نقص لهم. ونخلي مثلا هنا عندي اون فادير 160 غرام، ندير 100 غرام سكر مع الحليب ولا كريم، ونخلي 100 غرام نخلطها مع لي 3 جون دو، 3 صفار بيض اللي بقاو لي. فوالا نخلي شويه ونخلط، نخليها تحمى ونجبدوها، نخليهاش تغلى بزاف، تغلي بزاف. غادي نجيب ان سالاديي نحط فيه لي 3 صفار بيض اللي كنت وجدتهم من قبل، ونحط فيه السكر اللي كان بقالي. الا ما ستوش لا كاسوناد ديروا كل كميه سكر ابيض. هنا غادي ندي الفانيلا وغادي نزيدها، بدا السكر يذوب، خليه يذوب مليح مليح. غادي نزيد لا فاني، نحلها في الوسط. الا ما عندكمش الفانيلا اونغوس كيما هاك استعملوا سكر فاني، مي كيما قلت لكم تنجموا يعني اون غوس دو فاني تشروها كي تستعملوها، هذيك لا غوس اللي تبقى حطوها في السكر بلا ما تشرو السكر فاني، يكون ديجا عندكم في الدار دائما توجور ا بورتي دو مان. وشورتو على بالكم كيش مديوره. فوالا نزيد لها، فوالا بدات تغلي، مش عارفه عشان نقول تغلي ماشي تغلى. نخلي النار ونجيب هذيك لا كريم، نقعد نكبها بشويه على الخليط تاع السكر وصفار البيض، ونخلط tout de suite باش ما تطيبش، باش pour que le jaune d'œuf ne coagule pas. نردها فوق النار. هنا نخلط ونعاود نرد الخليط هذا في لا كاسرول. وهنا غادي نخلطو، غادي نبدل النار، هذه قويه عليا، غادي نردها منا باش تطيب على خاطرها
que je puisse maîtriser la cuisson. دونك هنا نقعد نخلط، هي فوق النار وانا نخلط تتبدي. En fait, l'idée هنا c'est de la transformer, c'est de faire une crème anglaise. La crème anglaise من بعد غادي نجرب بلا كويير. quand la crème كي نحطها ان تري يقعد لو تري يعني الدوا تاعي ما يعاودش يتبلع بلا كريم، سا راها واجده. كيما شفتوا الا عندكم سوربيتيير بيان سور تقدروا ديروها في سوربيتيير، سي بلو سامبل. بصح الا ما عندكمش سوربيتيير ما كانش مشكل، كسوا هاد لا كلاص ولا كلاص واحده اخرى، يعني ديروها دون ان بول اللي يمشي للكونجيلاتور، خلوها ابري 1 اور جيبوها وخلطوها بلا فورشيت، خلطوها بلا فورشيت، بعد كي نعاودوا ردوها تجمد. من بعد ساعات كي تجمد لكم مليح حطوها في الميكسور وخلطوها، elle va retrouver un crémeux une texture تاع لا كلاص كيما تحبوها. غادي نجيب اون كويير كان باقي لي شوي نزيده، شفتوا بلي ما فيهاش مقادير بزاف، شفنا حليب، كريم فريش، سكر. كما قلت لكم الا ما عندكمش السكر كاسونال، السكر الاحمر، تستعملوا السكر الابيض. ومن بعد غادي نزيد لها اليقطين، لا كورج 250 غرام، يعني كي توزنوها بعد ما طيبوها وتوزنوها بيوري تجيكم 250 غرام. كون عندكم ترمومتر لا تمبيراتور اللي تطلع لكم 82 درجه باش تعرفوا بلي لا كريم انجليز تاعكم راها واجده. ونتحدى اي واحد تحطوها له ويعرف باللي فيها لا كورج، فريمون ما نحسوهاش. ولا كورج elle va lui donner une texture et un très bon goût. فوالا خليت توجد اي سي بون، راها وجدت لي. كيما قلت لكم انا غادي نردها في السلاديي، نزيد لها لا بيوري، جو فيريفي بلي ما فيهاش ما نقطرش. كنت قطرتها بورطون مليح ومازال باقي فيها الماء، هذاك الماء كامل نقلعه. كنت قلت لكم بلي لا كورج فيها فوائد كتير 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 كتير، لا بيتا كاروتين، لا فيتامين سي، بوتاسيوم. دروك نخلط. شوفوا بدا اللون تاعها يتغير. دروك غادي نميكسيوها، جو لا ميكسي، نطحنها بالميكسور بلونجون. فوالا صاي راها وجدت. دروك ما بقى لي غير نحطها دون ان بول. كيما قلت لكم انا غادي نديرها كي شغل ما عنديش سوربيتير، باش كامل اللي ميم اللي ما عندهمش سوربيتير يقدروا يديروها. انا غادي نديرها دون ان بول اللي يمشي للفور، اللي يمشي للكونجيلاتور. فوالا ديجا هكا بنينه بزاف. بالله عليها ونحطها في كونجيلاتور، من بعد ساعه نجبدها ونخلطها ونخليها تجمد في كونجيلاتور. من بعد نوريكم كيفاش نزيد لها الشوكولا.
درت لا كلاص تاعي بلا كريم انجليز، اللي درتها بلا كريم انجليز واللي درتها بلا كوج راها في الكونجيلاتور. دروك غادي نوجد لها لو شوكولا اللي غادي ندير لي ستراتشيلا فوقها. حط الشوكولا في البان ماري. بيان سور الا ما عندكمش بان ماري كيما هاك، فبان ماري سهله باش ديروا كاسرونه فوس كاسرونه وانتم درتوه. مي تنجموا ثاني تذوبوها في الميكرووند، ذوبوها 30 ثانيه ب 30 ثانيه، يعني 30 ثانيه وخلطوا، او 30 ثانيه وخلطوا jusqu'à avoir la consistance. parce que كون تخلوها تنجموا تحرقوها فريمون يفو اللي تخلطوها كل خطره pour être sûr que voilà ما غاديش ديباسي ولا المده اللي تذوبوا فيها الشوكولا. هي وصفات بسيطه وحيل بسيطه تخلينا نوكلوا لولادنا خضر ما يحبوهاش فريمون ما يحبوهاش. يعني تحط لهم لاكوش كيما هكا يقول لك ما ناكلهاش، بصح كي تحطها لا فورم دو غلاس avec هاد لو غو تاع لا فاني فريمون ما يحسهاش، غادي ياكلها ويفرح بيها ويقول كليت لا غلاس تاع ماما. وتاني كيما شفنا في الطبق اللي حطينا له اشي بارمونتي، فرانشمون لو غو دو لا بوم دو تير افيك باليقطين دو لا كورج يتجانس لدرجه كبيره. et ça donne une bonne onctuosité parce que la courge روحها معمره ما غاديش تشد روحها. يعني كون تبغوا ديروها غير بلا كورج ما تشدش روحها، اللي قد تزيدوا لها شويه بطاطا. وثاني هذيك لا فارس اللي معمره بلي ليغوم فرانشمون هايله. جيسبر فريمون تجربوها باسكو البنه مليحه، فايدتها مليحه مع كل الخضر اللي حطيناها فيها. دروك راني نستنى الشوكولا تاعي يذوب. لا غلاس اللي درتها راها توجور في الكونجيلاتور تريح. غادي نقدم لكم اليوم في حكايتنا تاني تاع لا كوج غادي نشوفوا اون بريوش نوازيت اي او بيبي دو شوكولا. باغي غادي نحطوا فيها لا كورج اللي غادي تعطي لها ان مويلو اكسبسيونيل. غادي تخلينا تاني لو فات اللي نحطوا فيها لا كورج غادي نقصوا كميه الزبده فيها. دونك فريمون ا كونسيي ا فير اي ا ريفير. شكون هي شهرزاد؟ شهرزاد هي جزائريه، امراه جزائريه اللي في الاساس درست الطب. وي ça n'a rien à voir avec la cuisine, je suis d'accord avec vous. بصح لا في est une question de passion. يعني نحبه ولا كي نحب حاجه نحبها فريمون من قلبي. درت الطب ومن بعد تزوجت. الحياه بعد جي بيردو هذيك لونفي de faire médecine et j'ai commencé à m'intéresser بديت نهتم بالطبخ بمجال الطبخ، خصوصا الطبخ الجزائري. وبديت يعني نجرب لو فات اني دافوار دي زونفون. نحبوا بطبيعتنا يعني الامومه فينا نحبوا لو ميور بور نوز زونفون. et le meilleur pour nos enfants c'est déjà une bonne alimentation pour nos enfants. يعني ناكلوهم مليح، ناكلوهم بطريقه de façon équilibrée، ناكلوهم pour avoir une meilleure santé. et le fait اللي انا درت ميديسين من قبل حفزتني اكثر يعني، وكان عندي ان باجاج اكثر باش ندرس هذا المجال وباش نطور وصفات وندير لولادي وصفات اللي تفيدهم فعلا واللي تخليهم ياكلوا بطريقه احسن. وهكذا يعني بدا مشوار الطبخ معايا حتى اليوم راني معاكم في سميرة تيفي. الشوكولا تاعي دابت، كي نقعدوا نحكيو مع بعض الوقت يفوت بالخف. الشوكولا تاعي دابت، انا غادي نجيب لا غلاس اللي راها في الكونجيلاتور ونولي نوريكم كيفاش نديرها. هايدي بدات ديجا تشد روحها، عاده ما شدتش روحها مليح يعني مازال دي تفوت وقت في الكونجيلاتور. خصني اون فورشيت فرشيطه كيما نقولوا. هايدي لا غلاس تاعي، نجيب الشوكولا ونبدي نحط فوقها هذاك لو شوك. je fais un choc froid chaud ونخلط.
غادي تجيني فاصون ستراتشيلا. يعني هذيك الشوكولا quitte le contact entre le chaud et le froid, ça va figer le chocolat, يعني غادي يجمد في بلاصته وغادي يعطيني هذاك لو كراكون اللي نصيبوهم في لا غلاس ستراتشيلا. نزيد بلو د شوكولا ميو سي. شوفوا ندير كيما هاك باش ما نديرش ان باكي باش يجمد شويه بشويه. Hop. C'est gourmand le chocolat, n'est-ce pas? Voilà, فيها كفاية. أنا لا غلاس تاعي كملتها ما باقي والو، سلها الشوكولا غادي نخليها في كونجيلاتور كيلكو زور. لو بلو دور سي داتوندر، يعني الحاجة الصعيبة اللي نستناو. أنا غادي نردها للكونجيلاتور ونرجعو بعد الفاصل نستناكم. كملنا حكاية اليقطين لا كورج اون غلاس. كنتو تصوروا ديروا اون غلاس باليقطين ان جور؟ سي بوسيبل. غلاس على كورج ستراتشيلا سي جوست سوبر بون. ان شاء الله يا ربي جربوها وردوا لي رايكم. شهرزاد تستناكم. سلام.